السلام عليكم. هل الإنسان عنده قدرة تخليه يقدر يتحكم في الإحساس في أي جزء من أجزاء جسمه ويخدرها من غير أي مخدر كيميائي؟ هل الإنسان يقدر يشفي نفسه من أي مرض؟ إيه هو السرطان؟ وهل فعلا السبب في السرطان خلايا من جسمنا إحنا مش فيروس ولا بكتيريا؟ أهلا بيك في الحلقة الرابعة من برنامج بدون تعقيد. عمر أبو طالب. في ظاهرة بتحصل في معظم الكائنات الحية من حيوانات وحشرات اسمها التنكر البيئي، وهي عبارة عن تغيير في الشكل واللون وأوقات اتخاذ بعض الأوضاع للتخفي أو الحماية، زي البرص صاحب ديل ورق الشجر اللي بيقف على الشجرة ومتعرفش تفرق بينه وبين ورقها، وزي الحرباية أو الحرباء اللي بتغير لونها بنفس لون وشكل الحاجة اللي واقفة عليها علشان تتخفى وتحمي نفسها، وكمان علشان تتأقلم وتتواصل مع البيئة الخارجية، لأن كل لون ليه مناسبة خاصة بيه. مثلا الألوان الغامقة معناها إنها مرهقة ومتعبة، واللون الأحمر معناه الغضب والاستعداد للهجوم، وكائنات تانية كتير بتقدر تغير من شكلها وحركتها. السؤال هنا بقى، إزاي الكائنات دي بصغر حجمها وعدم وعيها الكامل على عكس الإنسان بتقدر تتحكم في جسمها بالطريقة والسهولة دي؟ تخيل كل خلية بتاخد لون وكل جزء من جسمها بياخد وضعية لوحده. تحس إن كل خلية ليها عقل ومخ لوحدها. ما هو فعلا مستحيل يكون الجهاز العصبي المركزي عند الكائن الحي ده اللي هو المخ متصل ومتعمق في كل خلية من خلاياه بالشكل الرهيب ده. طب ليه الإنسان ما يعرفش يتحكم في أجزاء جسمه وخلاياه بالطريقة دي؟ مع إن الإنسان جهازه العصبي المركزي معقد ومتطور عن الكائنات دي بآلاف المرات. ليه ما يمتلكش القدرة دي؟ الإجابة: الإنسان فعلا عنده القدرة دي إنه يتحكم في أجزاء وخلايا جسمه. إزاي؟ أنا هقولك. دكتور اسكوديرو، جراح اسباني ومؤسس مدرسة العلاج بالتفكير، قال إن الإنسان بيمتلك قوة نفسية هائلة بتمكنه من التأثير في شخص تاني أو فيه هو بتساعده على الشفاء الذاتي والتخدير، بل ممكن تتجاوز الشخص نفسه وتؤثر في الآخرين. وقال كمان إن العقل بيمتلك السيطرة الكاملة على الجسم كله. وقال الدكتور اسكوديرو إنه قدر عن طريق العلاج الذاتي إنه يطور الجهاز المناعي لمرضاه لدرجة إنه وصلهم لانعدام الالتهابات بعد الجراحة، وده من غير استخدام المضادات الحيوية، وده بعد آلاف العمليات الجراحية اللي قام بيها على مدار 30 سنة. وأجرى الدكتور اسكوديرو منذ عام 1972 أكثر من 1000 عملية جراحية بدون تخدير كيميائي. من ضمن العمليات كانت لأخت اسكوديرو واسمها سينور، رجلها كان فيها اعوجاج، والعملية عبارة عن كسر العظمة وإعادة تعديلها وتصليحها، عملية مؤلمة جدا. وزي ما احنا شايفين اهو الأخت دكتور اسكوديرو أثناء العملية مش حاسة بأي ألم وبتضحك وكويسة. ده هنا بيستخدموا شنيورة عشان يكسروا العظمة ويعدلوها تاني. اهي بتضحك. مفيش استخدام أي أدوية تخدير كيميائية خالص. كل اللي بيطلبوا منها بس إن هي تقول كام جملة إن الجزء ده في جسمها مخدر تماما. تكرر الجملة كام مرة وبعد كده بيتم فعلا تخدير المكان اللي هي قالت إن هو متخدر. عملية مؤلمة جدا. أو زي ما احنا شايفين بيستخدموا أدوات جراحية كاملة. شايف؟ مش حاسة بأي حاجة فعلا، كأنها متخدرة. هو بس كل اللي بيطلبوا منها إنها تخلي لعابها جاري وبقها رطب. ممكن يكون بسبب، يعني سببين:
السبب الأول ممكن يكون علشان يشغلها بحاجة تانية وما تركزش في اللي هما بيعملوه يعني. وممكن يكون إن هو يحاول ينبه أو يخلي يطمن المخ والعقل الباطن إن الدنيا كويسة يعني، والوضع ستيبل يعني، أو زي ما احنا شايفين. موضوع غريب جدا، عملية جراحية بتتم من غير أي أدوية مخدرة. في الوقت اللي عمل فيه دكتور اسكوديرو العمليات بالتخدير الذاتي انتشرت النتائج وأثارت ردود فعل منطقية. منها كان الصحفي الإسباني سانتياغو لوميلو اللي قال إنه محتاج يعيش التجربة بنفسه في قاعة العمليات الخاصة باسكوديرو، وقال إنه محتاج يعيش اللحظة علشان يبقى مصدر مباشر للنشر عنها. وبالفعل تم إجراء عملية فتق سري للصحفي. وكتب سانتياغو عن التجربة إنه أكتر شيء مذهل كان تعاوني مع الجراح أثناء العملية، عندما كان يطلب مني إرخاء أو شد معدتي وأنا أفعل ذلك بدون أي ألم، بمعنى أنه كان في كامل وعي وتركيزه أثناء العملية. وتمت العملية من غير استخدام أي أدوات ومواد مخدرة. في عام 1973 قام اسكوديرو بأول عملية ولادة لسيدة بدون ألم، فقط عن طريق تسكين الألم نفسيا. والعجيب إن عملية التسكين كانت للأم والجنين في نفس الوقت. وقال اسكوديرو إنه قام بمراقبة الأطفال اللي اتولدوا بطريقة التسكين النفسي، ولاحظ إن نموهم النفسي والحركي كان أسرع من الأطفال اللي اتولدوا بالطرق التقليدية. وأخيرا تم عمل فيلم وثائقي عن تجارب وعمليات دكتور اسكوديرو في مايو 1991. اللي محتاجة تطلع منه من الحلقة دي: أولا، زي ما في قدرات وإمكانيات عند بعض الحيوانات والحشرات اللي هي أقل مننا بكتير واللي بتقدر تستخدم الأدوات والإمكانيات دي، إحنا برضو عندنا إمكانيات كتيرة جدا، بس محتاجين نخصص ولو جزء بسيط من أبحاثنا وطاقتنا في التعمق والتركيز في عقلنا وإمكانياته. ثانيا، أي فكرة أو شعور بيترجمها المخ لإشارات لمواد كيميائية وإشارات كهربية علشان يقدر جسمنا وخلاياه يفهمها ويتعامل معاها. مثال على كده شعور الخوف والفزع، المخ وقتها بيترجم الموقف وبيرسل الإشارات لأجهزة الجسم إنها تاخد رد فعل على الموقف ده. بتلاقي بقى زيادة في معدلات ضربات القلب وزيادة معدل التنفس، ونشاط الجسم بيزيد للضعف في الموقف ده. بما إن المخ عنده قدرة على التحكم في جميع أجزاء وخلايا الجسم بالطريقة دي، أكيد عنده القدرة على الاستجابة لأوامرنا ليه إنه يخدر أو يمنع الإحساس في أي جزء من أجزاء جسمنا وقت ما نحتاج. وهو ده اللي تم إثباته في حالة النهاردة. السؤال الأخير بقى: إيه هو السرطان؟ وإيه أسبابه؟ وهل فعلا أهم سبب من أسبابه الحزن والاكتئاب؟ وإيه علاقة علاجه بحلقة النهاردة؟ ده اللي هنعرفه في الحلقة الجاية بإذن الله. أشوفكم على خير بإذن الله في حلقة جديدة من حلقات برنامج بدون تعقيد. عمر وطارق.